السلام عليكم خوتي، نتوما بخير؟ لاباس عليكم؟ صحه مزيان؟ اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا نوريكم كيفاش كنركبوا جنكير ديال الغاز 6 ديال ليطرو. الماتريال ديالو كما كتعرفوا هو عندنا الحجر ديالو، عندنا الراكور ديال الكود ديال الغاز والكود ديال الماء، وعندنا فيكسيب ديالو سخون هو كيخرج من دوريجين ديالو. عندنا هما كيعلموا لك بان هادو راه تاع ديك الكاس هنايا، والبارد كيجي هنايا كما كتعرفوا. ها هو كيكون دائما هنايا عنده يعني معلمين لكم يعني الداخله والخارجه ديالو باش ما تغلطوش. اول حاجه كتجيو كتفكوا هنا عنده واحد الكاميرا كما كتعرفوا، ما نوريو لكم دابا. هادو هما اللي كيشوفوهم هنايا، راه هما اللي كتفسخوا كيركبوا لهم هنا. من بعد كتركبوا السخان كان ديجا البلاصه ديالو كتكون مفروضه ديما الخط سهويه الخط. بعد ملي كتركب السخان ديالك هذا هو كلابي ديك كازا الخط، كنركبوا له الحجر ديالو عادي. عندنا جوج الحجرات عندهم متتاليه تركيبه في اتجاه واحد. هي ضويه. عندنا هاد الكود اخوتي، هاد الراكور هذا الغاز كتركب له الجوانه ديالو، كتركبو هنايا هذا هو اللي كان فيه الخوت الكيكيستا. هو هذا الغاز هنايا. عندنا بعد ما كنركبو هنايا هانتوما كما كتشوفوا الجوانه ديالو، هذا هو الكود ديال البان. علاش كيعطيونا هذا الكود هيدا؟ باش ما يجيش مزير مع الحيط. كما كتعرفوا لي جاو ما عطاوناش هذا الكود هذا ومشينا ركبنا الفيكسيبل هذا، فالفيكسيبل غيجي مزير مع الحيط يتقرض النار. الزيارة ديما تكون غير متكونش. هذا هو السخون الخط اللي هضرنا عليها، هو السخون ديما كيكون على الشمال. هاد الفيكسيبل هذا دوريجين كيجي فيه يعني راك ما عاد تحيدو ما والو، انت كتشري واحد اخر وكتركبو هنا كما كتلاحظوا هنا. وهذا هو البارد هو صح هنا.
الخوت من بعد ما وصلنا لنهاية الفيديو، هذا هو الفيديو ديالنا التركيبة ديال جنكير كيما شفتوها الشعلة ديالو. ديما ركب التهوية، ديما متنسيوش التهوية، حاولوا انكم تركبوا الساطين ديال الكوزينة. هادي كيما شفتوها راه هي الكوزينة، كنستعملوا هادشي هذا كامل على حساب الغاز اللي كيخلي راه واحد الرائحة مسمومة اللي تقدر تأدي باش تقتلها إذا كان لا قدر الله. سيروا ما عليكم، سيروا ما عليكم، الله يعاون.